مو ملش بتعمل. الله يسعد لي الصباح. اسعد صباحك. اهلين اخي عصام. يا صباح الرزق والاستفتاح المبارك. يا مرحبا، شرف شرف عود. لأقوم اجيت بوقت غير مناسب لانه شايف القصة فيها حردة، ولا انا غلطان؟ طيب يا جماعة، أنا بعتذر، برجع بعدين. لك لا أخي عصام، ما في شيء، يعني أنت منا وفينا، ما أنا غريب. القصة إنه أختك نجوى متقاتلة شوي هي وزوجها، ومصارين البطن بتتخانق، بس محلولة إن شاء الله، ما فيها شيء، محلولة. الله لا يجيب زعل، وعموما نحن بالخدمة أخي أبو الزين، الرقبة سدادة، ونحن إخوة بعهد الله، اطلب تعطى، شو بيلزمك أنا حاضر. جاهد صلحة، أي شيء، خوادم للأوادم نحن. الله يديمك، إن شاء الله بنعتازك بشغلة أحسن من هيك. طيب أنا صار لازم أمشي. لا تأخذنا مشان الله. لا يا طيب، بعدين برجع بشق عليك. المهم التراضي وصفى النفوس. على راسي، الله يسلمك يا رب عم عصام. بتعوزي شيء أختي؟ لا يا أخوي سلامتك. أمانة الله، إذا بتحتاجي شيء تخبريني، محسوبك أنا. كتر خيرك. ما بتقصر أخي عصام، ما بتقصر. استودعناكم. الله معك، الله معك.